لا دوزيام نوسيون اللي نبغي نشرحها في هذه السيري هي الفرق بين اون كلاس اي ان اوبجي. دونك باختصار اون كلاس يعني سي اون ديفينيسيون ديال لو موديل اسوسيي ا لونتيتي، يعني كنديفينيو لونتيتي كيفاش خاصها تكون، باختصار كيفاش خاصها تكون. فهي سي اون ديفينيسيون ou bien كنقولوا سي ان تيب فيجي، يعني كنقولوا فيه لونتيتي اش خاصها تكون كتضمن، ou bien كنقولوا سي اون فينيسيون ديال لي ديفيرونت كارactéristiques et les comportements ديال لونتيتي. ياك كتكون جينيرال حيت الهدف منها هو باغ لا سويت اننا نكرييو دي بروتوتيب اكتيف ولا دي بروتوتيب ريال، دي بروتوتيب كونكري. هادو كاع دي سينونيم. فهاد لي بروتوتيب كونكري هما اللي كنسميهم دي زوبجي. لي زوبجي باختصار يعني هما لا كونكريتيزاسيون ديال لي كلاس، هما لا كونكريتيزاسيون ديال لي كلاس، بمعنى انهم هما اللي كي انيشاليزيو لينا هادوك لي بارامتر اللي حنا ديفينيناهم في لا كلاس. الكلاس كتبقى شي حاجه اللي جينيرال، لي زوبجي شي حاجه اللي سبيسيفيك. دونك دابا غادي نعطيها واحد ليكزومبل باش نشرح هاد لا نوسيون ديال كونكري ابستراي ايتترا. فغادي ناخذ ليكزومبل ديال لي ميكرو بروسيسور. ف ان ميكرو بروسيسور وغادي نركز فيه على 3 بارامتر باختصار. الميكرو بروسيسور اون جينيرال كيفاش يعني كنشوفوه سو فورم دان بلوك، يعني مديفيني ان سيرتان نومبر دو بين، ياك، ومديفيني مثلا بواحد الفريكونس ديال لورلوج، ياك، ونديفينيوه ما يسمى بالباكيجين. الباكيجين شنو هو باختصار؟ هو كيفاش لو ميكرو بروسيسور مصوب، يعني الطريقه كيفاش كيبان. فعندنا جوج، عندنا اون جينيرال يعني اتيتر دانفورماسيون، عندنا ما يسمى بهذا كيتسمى الكيو اف بي اللي مربع فيه 4 جوايه، وكاين الديب كيكون بحال هكا، ياك، وفيه بليزيور يعني انستانس. المهم حنايا بغينا غير نشرحوا بهذا. فإلا جينا ناخذ واحد لو موديل ديال هاد لونتيتي اللي مثلا نسميوه ان ميكرو بروس، وغادي نديفيني فيه غير 3 بارامتر. قلنا اولا لو نومبر دو بين شنو هو هذا؟ سي ان اونتي الكلوك الفريكونس ديال لورلوج تان دوبل، ياك، ونديفينيو باكيجين، ياك، سي ان سترينغ، سي اون شين دو كاركتير. مفهوم؟ هذا سي اون ديفينيسيون ديال لو ميكرو بروسيسور اش خاصي، يعني كيفاش مديفيني شنو هما لي بارامتر ديالو هما هاد. كنجيو كل شركه كديفيني يعني لي كاركتيرستيك اللي ملائمينهم. مثلا كنهضروا مثلا على انتيل، كتجي يا سيدي كتقول لك لو نومبر دو بين غادي ناخذو هو مثلا 48. اجي تاخذ اكزامبل الفريكونس دورلوج مثلا غادي ناخذو هو 2.4 جيجا هرتز، ياك. الباكيجين غادي ناخذو نيت هو هذا الكيو اف بي. كتجي وحده اخرى كتقول لك لو نومبر دو بين انا يا سيدي ندير 52، كنجي للفريكونس كندير 3.8. بون كنجي للباكيجين كندير مثلا بي ديب. مفهوم؟ فهادي كما قلنا سي اون ديفينيسيون، سي اون ديسكريبسيون ديال البروسيسور كيفاش خاصو يكون. هنا سي اون كونكريتيزاسيون. مفهوم؟ الا جينا في جافا نبغيو نديرو هادي، فباختصار كنديفينيو ان كلاس بابليك، الله يكون باين في الفيديو، بابليك كلاس، ونسميوه مثلا ان بروس، وكنديفيني برايفت كما قلنا في لي فيزيبيليتي، قلنا برايفت
و int mb in private و نديرو f دوبل نديرو f clock private string ياك، ونديرو باك. باختصار منين كنجي لانستونسياسيون كيفاش كندير لها، كنجي كنكريي ان اوبجي دو تيب هاد الكلاس. يعني لي ميكرو بروسيسور غادي يحترموا هاد لو ستوندار اللي درتو انا هنايا. اش غيجي غيديفيني واحد لو تيب بروس ام بروس، وغادي يسميه مثلا ام اولا انستونس انتل، كيدير نيو وكيكريي اون انستونس ديال ام بروس، وكيدير لو كونستركتور اللي كيديفيني فيه هادوك لي بارامتر ديالو. يعني لي بارامتر بحال كي يسبيسيفيهم. وفي الفيديو يعني الجاي ان شاء الله راه غادي نشرحوا هاد النوسيون ديال الكونستركتور. فباختصار شديد بحال هكا كنكريو دي انستونس، كنجي كندير بروس، كنعاود تاني واحده اخرى انست مثلا فري سكيل، كتجي كدير نيو الى اخره وكتسبيسيفي لي بارامتر ديالها. سو سون دي انستونس، سو سون دي بروتوتيب اكتيف، دي بروتوتيب غير. هذا باختصار. كنا شفنا الفرق بين اون كلاس اي ان اوبجي، وقلنا اون كلاس سي اون ديفينيسيون ديال لونتيتي كيفاش خاصها تكون، ou bien c'est une description. هنا زلقت وكتبت ديفينيسيون جوج مرات، ملي كنت كنقصد ديسكريبسيون وديجا راني شرحت على انها ديسكريبسيون ديال لي بارامتر كي ديفينيس هاد لا كلاس. وقلنا ان لي زوبجي هما لا كونكريتيزاسيون ريال ديال لي كلاس، هما لا كونكريتيزاسيون ديال هاد لي كلاس، بمعنى كنسبيسيفيو يعني لي بارامتر يعني ديال لا كلاس. وكنا قلنا انه لو ميكانيزم ديال لا كرياسيون ديال لوبجي ا بارتير دو لا كلاس كيتسمى اون انستونسياسيون. هاد الانستونسياسيون كتم عبر ما يسمى بواحد لا ميثود يعني بارتيكولير اللي هي الكونستركتور. كيتسمى الكونستركتور او بيان كيتسمى الكرياتور ou bien le constructeur. هادشي اللي غنديرو في هاد التذكير، وكتم كذلك عبر هاد لوبيراتور ديال نيو. فهم نشوفو كيفاش كنديفينيو هاد الكونستركتور.